السلام عليكم اخوان. طبعا التليفون بيد مرتضى الشريفي بالبيبي، وهذا الطير اللي هو البسكتل هذا. شوفوا اخوان، خلي يشوفونك وبيهم اللي ما يعترف بالعين يقول برتقاليه ما اشتري الطير. لا شنو علاقة؟ اكثر الهواة اعتقد هسه صاروا ينظرون للدماء والنتائج. شوف اخوان ما شاء الله، طبعا مصفي التاس عذابها هو، الطيور هسه كلها ممتلكه. هذا الطير ما شاء الله طير روعه وماكو منه همه، وبالخير على اللي حاجز من حمامه، واذا راح يدخل للعراق ان شاء الله بالتوفيق. وهذا مكانه، صوره هنا. هذا هو الطير ما شاء الله، وهذا ال manager مالهم. نعم. مطوق عليها طيره هسه. Which hen is this? Right now? Yeah, 40,000. Okay.